السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدنيا حم، وهذا منزلي الجديد يلي بنيناه في الفيديو السابق. بعرف ان انا يعني بظني اعتذر عنكم، كنت انزل يوميا بس بطلت عندي بس هذا التأخير. واليوم الدنيا حم حم، شو بدنا نعمل؟ قررت اني ابني مسبح، بس يا كرم انت دايما بتبقى بدون قلوب. انا بطل معي potion، بس في عندي حركة سحرية انتو بتعرفوها، عندي حركة سحرية البناء، وعندي ما بتعرفوها حركة اني احول القلوب. 3 2 1 بوم. هاي احنا صرنا بدون قلوب اذا ملاحظين. الحين ما بيقدروا يهجموا علينا الزومبي. هاي اذا تذكرتوا هذا المنزل حطوا like واشتراك يلي ما حضر الفيديو. خلينا انه بدنا نبني مسبح، يلا خلينا نطول اغراض المسبح. اقول لكم اول شي خلينا نحفر مكان المسبح جنب هذا البيت هيك شوية، نجيب بلوكات البيض. انتو ما بتعرفوا كيف، بس خلينا اول اشي نجيب بلوكات البيض. ممكن اذا بدكم نبني مدينة، انا شو قاعد بعمل؟ ببني بالمدينة، ولكن كيف؟ ان اعمل لكم فقرة البناء. اذا بدكم اعمل لكم قناة مش عن القصص، بدي اعمل قناة ان شاء الله جديدة عن البناء، اصير يوميا. اذا بدكم انزل لكم كمان، اذا بدكم انزل لكم يوميا، انزل لكم يوميا، حطوا اشتراك. انتم مش فاهمين الحين انا شو بدي اعمل، بس خليني انا اعمل يلي لازم. اذا فهمتوا الفكرة حطوا like واشتراك، لان اللايكات والاشتراكات حلوات، يعني حلوات زيك وعسل عسل عسل. نشوفوا صورة العسل هانا هانا هانا. شغلناه راح نجلط. يا جماعة أنا ما بحب إني أطول الفيديوهات، بحب أعمل الحركات السحرية. هاد البلوكة للبلوكة هذه. يلا خلينا نبدأ. 3 2 1 بوم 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 بوم. جماعة صح يعني صوتي مش حلو، بس عذرا لقد هنا في خطأ. شكلي أنا بدي أمسك السيف هيك وأظني أضرب فيك. لا طلع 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 دكتور، أظني هيك أضرب فيك لا تصمت. هيك هيك هيك. يلا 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 يلا. إذا بدكم نصور فيديو أنا وصديقكم حطوا like واشتراك، لأن اللايكات والاشتراكات مهمة جدا جدا جدا. نحطه باللون الأزرق الجدار، مش تكسير طبعا، أنا بحبش التكسير. أنا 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 أقول لكم شو رايكم أعمل لكم هالإشي، يبقى شكله حلو. يا رب نحن بناء مش عارفين نبني. يلا يا صح، ليش جبنا لون أبيض؟ احنا معنا لون أبيض يا جماعة. الغباء يعني. خلص هذه الطبقة على السريع. 3 2 1. يا جماعة أنا خلصت هذه الطبقة، بس بدي أعمل هالإشي. طبقة سوداء وطبقة بيضة، يعني ليش تفكيرنا؟ بنفكر بدنا نحفر هالمرة غصبا عنا. يعني هذا الفيديو مش راح يقعد 5-6 دقايق، 5-6 ساعات يا جماعة. طلعوا الدنيا ليل وإحنا بالدنيا صيف، يعني هنا نغير والله. إذا اشتركتوا راح أظني أعمل حركات السحرية وتستفيدوا. هل تعلمون؟ وقال يا جماعة هذا شو بدنا نعملها؟ تعال نعملها عن هذه الطبقة ونرجع لكم. يلا أنا رحت أنام، بس حفرنا يعني ما عملناهاش، وما عملناش إلا هالبلوكتين. عجبينكو؟ عجبينكو يا جماعة؟ بعرف انكم بتستفيدوا من فيديوهات كثير. اذا بدكم اعمل القناة هذيك عن البناء وبدون حركات سحرية، حطوا لنا لايكات واشتراكات، ماشي، ودعمونا. خلص بس، خلص بس، خلص خلص، كمل فيديو. جماعة والله الفيديو شكله راح يطول كثير، لأنه بناء مسبح مش بناء مسابح. وأنا كان باكل ببيضة، مش عامل إشي. يا ريتنا ما عملنا مسبح وخلينا على الصيف دايما. طبعا يعني أخذنا إجازة صيفية. إذا بدكم نعمل لكم فيديوهات على المدرسة حطوا لنا لايك واشتراك وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. خلينا نعبي المي، وبعدين نبقى مخلصين المسبح. ومع السلامة.